السلام عليكم. غادي نشوفو اليوم ليكزيرسيس الأول في الموفمون سيغ ان بلان هوريزونتال. بالنسبة لهاد ليكزيرسيس اللي غادي نشوفوه هنايا نحاولو نقراو لي دوني ديالو، نقراو لي لانونس ديال هاد ليكزيرسيس ونحاولو نجاوبو على لي كيسيون ديالو. بالنسبة لي دوني أول حاجة قالنا on considère un skieur S dont masse M égale 80 kg. Ça va? Assimilé à un point matériel. Se déplace sur une piste horizontale AB sous l'action d'une force T. D'intensité T égale 270 newtons. Exercée par une corde horizontale. Les frottements sont équivalents à une force F, considérée constante, et de sens opposé au mouvement et d'intensité F. Donc, pour étudier ce mouvement, on choisit un repère AI lié à la Terre et on considère l'instant de départ du skieur en A comme l'origine des dates. عطاونا في لي دوني جي ايكال 10 متر بار سكوند. نعاود نقرا هاد لي دوني نشوف شنو هما الكلمات اللي خصني نركز عليهم مزيان. صافي قالك اون كونسيدير ان سكيور اس. هاد ان سكيور اس اش يمثل هاد السكيور هو لو سيستيم اتوديي دو ماس ام ايكال 80 كيلوغرام. صافي حيت نبغي نديرو ليتود ديالو تناسيميليو تنعتبروه هاد السكيور. صافي تنعتبروه واحد البوان ماتيريال. قالك سو ديبلاس سور اون بيست هوريزونتال. كنا شفنا في الدرس كاينين جوج حوايج. هاد لا بيست اللي غادي نشوفو ولا لو بلون غادي نشوفو اما هوريزونتال ولا انكليني. في هاد الحاله هنايا في هاد ليكزيرسيس عندنا هنايا لو بلون كيداير هوريزونتال. السميه ديال هاد لو بلون هو ابي. باش يطرا هذاك لو ديبلاسمون في هاد لو بلون صافي يعني باش ديبلاصا لنا هاد السكيور خص ضروري تكون عنده تتابليكي عليه واحد لا فورس. عليها قالوا لنا تما سو لاكسيون دون فورس تي. صافي d'intensité تتساوي 276 نيوتن exercé par une corde horizontale. يعني exercé par une corde horizontale. باش نفهموها هاد السكيور اللي عندنا هنايا ما يمكنش يديبلاصا الا ما جراتوش شي حاجه. شنو هي اش نشوفوا هنايا في هاد لا فيغور هادي تنشوفوا ان داك السكيور شاد لنا واحد لا كورد وهذيك لا كورد غادي تكون مشدوده بشي حاجه اللي شي باطو ولا شي حاجه كمثلا غادي يمشي داك الباطو غادي يجبد هاد لا كورد وغادي يجبد هاد السكيور. اللي خصنا حنا نركزوا عليه هو هاد لا كورد. يعني راه تتيكزيرسي سور هاد لو سكيور واحد لا فورس. هذيك لا فورس سماوها هما لا فورس سماوها تي. صافي دانتونسيتي تي. ها لانتونسيتي عطاونا بالنسبه لها شحال تتساوي لنا باش نبقاو عاقلين عليها. يعني لانتونسيتي ديال هاد لا فورس اللي تتابليكيها لا كورد سور لو سكيور تتساوي 276 نيوتن اكزيرسي بار اون كورد هوريزونتال. دونك كتبوا لنا لا فيغور ا. صافي دابا هنايا فاش كنا حنايا شفنا في الدرس كنا شفنا جوج ديال لي كا واش افيك فروتمون ولا سون فروتمون. صراحه خصنا ضروري نزيدو نكملو باش نشوفو اش قالوا لنا هنايا. لي فروتمون سون ايكيفالون ا اون فورس اف. يعني المعنى ديال هادي يعني راه لي فروتمون راه كاينين في هاد لو بلون. لي فروتمون قلنا اش نسميوها هي اف ولا بطريقه اخرى هي ار تي كونسيديري كونستون. يعني هاد لا فورس اف تتبقى لنا ديما كونستون et de sens opposé au mouvement. هنا اللي كنا شفنا في الدرس هو ان لو سونس ديال لي فروتمون ضروري تيكوناش لو سونس اوبوزي ديال الموفمون. الا كان الموفمون غادي لينا في هذا لو سونس لي فروتمون تكون عندهم لوتر سونس. صافي اي دانتونسيتي اف. قالك بور اتوديو سو موفمون يعني باش نتوديو هذا لو موفمون قلنا اول حاجه ضروري خصناش الريفيرونسيال. باش نتوديو الموفمون ضروري خصنا نشوازيو ولا نقلبوا على واحد الريفيرونسيال اللي عطاونا. المهم باش تفهموا حنا راه قلنا دو ريفيرونس راه غادي نشوفوهم هنا راه جوج ديال لي ريفيرونس. كاين واحد الريفيرونس ديال البوزيسيون وكاين الريفيرونس ديال لو طون. الريفيرونس ديال البوزيسيون هو هذا واحد لو روبير اي. الا شفتوها هذا اي. صافي شوف كيفاش داير هاد الريفيرونس اي راه الا شفتوه مع هاد لا بيست غادي يكون سون باراليل. صافي lié à la terre et on considère l'intensité de départ. يعني عطاونا l'intensité de départ du skieur en A. يعني هذا هو la position initiale ديالو. صافي قالك en A comme l'origine des dates. هاد l'origine des dates اش نقصد بها يعني فاش بغى يدير لو ديبار من لو بوين A راه عندنا واحد الكرونو. هذاك الكرونو صافي غادي نطلقوه فاش يدير الديبار في A. يعني غادي يكون فيه 0 غير غادي يبدا لو ديبلاسمون ديالو من ذاك الكرونو غادي نطلقوه. صافي يعني ا لانستون تي ايكال 0 غادي نقولوا ان هاد لو سكيور فين كان راه كان في لو بوين ا.
صافي. ومن لي دوني اللي عطاونا الجي تتساوي لنا 10 متر صافي بار سكوند. اول حاجه تنصح به هي هو الشكل ديما بقى تعاودوه صافي. يعني دابا هنا باش غادي ندير ليتود انا ديالي هنايا غادي نمشي نحاول نعاود هاد الشكل اللي عطاونا هنا في لا فيغور ومن بعد نشوفوا لي كيسيون اللي عطاونا. بالنسبه لهاد لا فيغور اللي عطاونا هنايا اول حاجه تنرسم هو لو بلون صافي. هاد لو بلون على حسابهم هما سماوه ا بريم بي بريم صافي. بالنسبه لهذا عندنا واحد السكيور. حنا هاد السكيور ماشي بالضروره غادي ندير نيت واحد البيرسون، غادي نعتبر انا هاد السكيور بحال واحد لو سوليد اس نعطي انا هاد لافور. هذا هو السكيور ديالي انا خصني ديما نبقى ناسيمي ليه بحال هكا. هذا هو اس صافي. هذا اس باش يتحرك راه زي يدير له هنايا في الاخر هو واحد لا فورس بحال هكا واحد لاكورد. وهاد لاكورد تاكزرسي عليه واحد لا فورس نسميوه هنا واحد لاكورد صافي. زادوا لنا هنايا الريفيرونس غادي نرسمو هداك الريفيرونسيال. الا شفتو داك الريفيرونسيال راه جايين هنايا صافي. كتبوا لنا هنا لو بوين ا كتبوا لنا هنا لو بوين اش بي وجاو لهنايا وكتبوا لنا اش صافي. يعني اش غادي نلاحظوا هنايا هاد لاكورد اللي عندنا هنايا غادي تابليكي واحد لا فورس على هاد لو سوليد اس وحيت ابليكي هاد لاكورد هاد لا فورس على هاد لو سوليد اس غادي نشوفوا هاد لو ديبلاسمون ديال اس. يعني هاد اس غادي يكون في واحد البوزيسيون غادي نمشي لواحد البوزيسيون. ثاني حاجه اش غادي ندير هنايا تي ايكال زيرو. لو ديبار ديالو فين غادي يكون هاد لو سوليد فين غادي يكون على حساب هاد لو مول اللي قالوا لنا اون كونسيدير لانستون دو ديبار. يعني لانستون دو ديبار دو سكيور اون ا يعني فاش غادي يكون في ا كوم لوريجين دي دات. يعني في لوريجين دي دات يعني الانستون تي ايكال زيرو هاد لو سكيور يعني اكس غادي يكون فاش في اكس ا. يعني لا اكس الانستون تي ايكال زيرو هي اكس ا. يعني اكس يعني البوزيسيون ديالو الانستون تي ايكال زيرو غادي يكون في ا يعني هي اكس ا. و اكس ا الا جينا نشوفو هنايا راه شناهي راه هي لوريجين ديال هاد الروبير. يعني شحال تكون تتساوي لنا زيرو صافي. بالنسبه للبريمير كيسيون قالك ديتيرميني ليكواسيون ديفيرونسييل فيريفيي بار لا فيتاس في جي. بغينا نديتيرميني واش ليكواسيون ديفيرونسييل فيريفيي بار لا فيتاس في جي. يعني خصني نمشي نحدد الدي في جي على الدي تي. شنو هي ديتيرميني ليكواسيون ديفيرونسييل؟ يعني خصك تمشي تقلب لها على شي غولاسيون فيها دي في جي على دي تي صافي. كيفاش غادي نقلب عليها؟ غادي نشوف بعدا اول حاجه لو سيستيم ايتوديي. انا غادي نبداو هنايا. شنو هو لو سيستيم ايتوديي؟ لو سيستيم étudier ولا سوليداش اس. ثاني حاجه اش غادي ندير لي فورس ابليكي. نحاول نكتب كبير باش يبقى يبان لي فورس ابليكي. شحال من فورس عندنا هنايا اللي قرينا في الدرس راه كاينين جوج اللي هما بي لو بوا صافي. واش نقصدو بلو بوا هو داك تنقولو ديك لا فورس ولا ليفي ديال لا تيغ سور هاد لو سوليد اس. ثاني حاجه اش غادي نكتب ار ياك عندنا لو بلون نكتب ار اللي هي رياكسيون دي بلون. واش قلت لكم في الدرس اودي ديما بقى نكتبوا ار ديما خصنا نكونوا فاهمين راه هي ار ان بلس اف. وتنشوف واش كاين عندنا في خوتمون ولا ما كاينيش. فاش قرينا لي دونو راه شفنا كاينين في خوتمون يعني اف خصك تخليها ما تضربش عليها. يعني هنا راه افيك في خوتمون لا بارتي اللي كاينه اللي درنا في افيك في خوتمون. ثاني حاجه غادي ندير شنو هي ولا ثالث فورس عندنا هنايا هي هاد لاكورد. يعني باش يتحرك لنا هاد لو سوليد راه هاد لاكورد تاكزرسي واحد لا فورس بحال اللي قلتي حتى نجبدو هاد لاكورد هاد لافور هاد لو سوليد تيتحرك تيديبلاصانا من هاد البلاصه. يعني نكتبوا لها تي لان في ليكزرسيس راه سماوها تي صافي. باش مابقاش ننسى لي دوني ها هما راه قالك دون فورس تي لانتونسيتي تي اكزيرسي بار لا كورد هوريزونتال باش ما نساوهاش. يعني تي هياش هو لي في ديال هذيك لا كورد صافي. يعني شحال من فورس انا عندي هنايا كاينين 3 ديال لي فورس. يعني دابخي لو برينسيپ فوندامون هايا دابخي برينسيپ فوندامونتال ديناميك بين قوسين اللي هو دوزيام لوا دو نيوتن
راه ما قالولكش هنا، ما قالولناش نابليكيو، ولكن انت خصك تفهم هاد القضيه ودي باش تحدد لنا ليكواسيون ديفيرونسيال. خصك ضروري دوز لنا مناش ملي دوز ضروري من الدوزيام لوا دو نيوتن. صافي اش غادي نلقاو؟ يعني بي بلس ار لا رياكسيون بلس تي ايكال ام ا جي. صافي اش غادي نديرو هنايا؟ غادي نمشيو نقلبو على هاد بي و ار و تي. صافي يلا غادي نمشيو نقلبو على بي، يعني نمشيو نقلبو على بي اكس و بي كريك. ديما قبل ما نبدا، قبل ما نكمل هنايا خصنا نمشي نقلب على اش اخر غادي نمشي نقلب عليه هي ار لا رياكسيون ديال لو بلون اللي هي المهم هادي نقدروا نعوضوها. شنو هي ار باش تجينا ساهله؟ شنو هي ار؟ هي ار ان بلس اف. صافي تنزيد هادي فيكتور بلس تي ايكال ام ا جي. باش تجينا بسيطه يعني غادي نكتب هنا ار ان وغادي نكتب هنا ار ان اكس وهنا ار ان ايكغيك. صافي لي فورس الاخرين اللي غادي نحاول نكتب شنو هما؟ هي اف. صافي غادي نكتب اف اكس ونكتب كذلك اف ايكغيك، وغادي نمشي نكتب هنايا بالنسبه للتي اللي هي لا فورس اللي تتابليكا لا كورد. هنا نديرو سور اس صافي باش ما نساوهاش، يعني تي اكس وكذلك تي ايكغيك. باش نمشي نجبد هاد لي كوردوني كاينه واحد القضيه ضروريه، هي نمشيو نديرو ريبريزونطاسيون ديال هاد لي فورس. واللي ما كانش يعرف الريبريزونطاسيون غادي يبقى ديما يلقى مشكل. والريبريزونطاسيون كنا ديجا شفنا كيفاش نديرو الريبريزونطاسيون في الدرس ياك. بالنسبه للريبريزونطاسيون غادي نبداو بي. لا فورس بي هي اسهل فورس صراحه ممكن نديرو لها الريبريزونطاسيون. شوف تنشوف بي تنمشي نيشان لهنايا، تمشي لهاد السونتر دينيرسي اللي هو الجي ديال هاد لو سوليد. غادي نبدا منه يعني حيت نبغي نرسم واحد لا فورس خصنا ديما نتعلموا اننا خصنا نعرفوا لو بوين يعني لوريجين ديال هذيك لا فورس. حيت لا فورس حيت تبغي ترسمها راه ترسم واحد لا فيكتور تاسيومي لا ولا تنشبهها بواحد الفيكتور. صافي يعني حتى نبغي نرسمها خصني ضروري نمشي فين غادي نبدا. لو بوين فاش غادي نبدا هي جي وتتكون فيغ لو با. صافي اش غادي ندير هنايا؟ تكون هذه هي جي، هذه هي بي. صافي حنا رسمنا بي. لا فورس الثانيه اللي غادي نمشيو نرسمو شنو هي ار ان. ار ان قلنا شنو هي ديك لا فورس اللي ابليكيها الناش هاد لو بلون سور هاد لو سوليد. راه كاينين جوج ديال لي رياكسيون اللي تيدير هاد لو بلون على هاد لو سوليد. شنو هما؟ يعني هاد لو سوليد اش تيدير؟ تيحاول يدفع لنا هاد لو سوليد، يعني هزو لنا الفوق باش ما يطيحش، لان الا حيدنا هذا اش غادي يوقع له؟ غادي يطيح. وثاني حاجه شنو هي لي فروتمون. صافي ثاني حاجه غادي يديرها هي لي فروتمون. يعني حنا قسمناها، هاد ار قسمناها هي هذيك لا فورس اللي غادي يهزنا بها لو سوليد للفوق، و اف هي ديك لي فروتمون. يعني تيكون هاد لو سوليد غادي يتحرك وبحال اللي تقول هاد لو بلون ما تيخليش يتحرك بهذيك الحريه، يعني تيحاول يدير معاه واحد تنقولوا دي فروتمون باش ما تنقولوا ما تيتحركش عادي. يعني غادي نمشيو نرسمو هناياش بالنسبه للار ان. قلنا مناش تنبداوها، هي ماشي من جي، عقل عليها ار ان. شوف مناش تبدا لنا، وديما تتكون ار ان حيت نبغي نرسمها بيربونديكولير على لو بلون. هاي ماشي ديما هي تتكون فيرتيكال، ولكن ديما بيربونديكولير على لو بلون. غادي نرسم هذه هي ار ان. صافي ومن بعد غادي نمشي نرسم اف. كيفاش غادي نرسمو اف؟ حتى هي تتبدا لنا من نفس لو بوين مناش تتبدا لنا ار ان، ولكن هي لو سوليد غادي لنا في هذا لو سونس. اف تتكون في لو سونس اوبوزي. ها هي اف. صافي اش بقى لنا هنايا نرسمو؟ هي هذيك لا فورس اللي تتابليكاها لا كورد اللي هي تي. فين راه هاد تي هنايا؟ لو بوين مناش غادي نبدا هو هذاك لو بوين دانترسيكسيون ما بين لو سوليد و لا كورد. صافي وغادي تكون لو سونس ديال الموفمون، لان لا كورد هي اللي تتخلي لنا هاد لو سوليد يديبلاصا. غادي تكون هذه هي تي. يلا نمشيو نديرو لي بروجيكسيون هنايا. فين راه لو ريبير ديالنا هنا فاش غادي نديرو بروجيكسيون؟ هذا غادي يكون هو او اكس باش يبان لكم مزيان، وغادي يكون هذا باش نزيدو هنايا باش يبان لكم مزيان تكون هو ايكغيك. غادي نحتاجو حتى هو في لي بروجيكسيون. بالنسبه لبي اكس الا شديتي بي وسقطتيها لنا على او اكس، شوف بي كي دايره. بي راها بيربونديكولير على او اكس، يعني لا بروجيكسيون ديالها تعطينا الزيرو. علاش؟ حيت راه بيربونديكولير. صافي حيت راه بي قلنا بيربونديكولير او اكس. شوف لنا بي مع او ايكغيك. ها هي بي، ها هي او ايكغيك سون باراليل ياك. يعني لا بروجيكسيون ديالها هي نفسها نيتي هي بي، ولكن الاشكال اللي كاين عندنا هنايا ماشي اشكال، المهم اللي ترد له البال هو لو سونس. هو بي فيغ لو با، وبالنسبه ل او يكريك فيغ لو هو، يعني عندهم دو سونس اوبوزي.
يعني اش غادي ندير هنايا ماشي بي ولكن غادي تكون موان بي. عقل على هاد القضيه. بالنسبه لاش بالنسبه لار ان، شوف لنا ار ان، ها هي ار ان وها هي او اكس. كيفاش دير هاد الفيكتور مع هاد لاكس؟ راه سون بيربونديكولير، يعني ار ان سور او اكس راه بيربونديكولير، الوغ لا بروجيكسيون ديالها تعطينا زيرو. شوف لنا ار ان مع او يكريك، ها هي ار ان مع او يكريك سون اش باراليل، يعني غادي تعطينا نفسها. يعني اش نكتب هنايا ار ان بالنسبه لاش الموان لا بلوس، تنشوف انا لو سونس ديال ار ان مع لو سونس ديال او يكريك ميم سونس، يعني غادي تعطينا هنايا ار ان غادي ندير لها بلوس ماشي موان. صافي. نشوفوا اف. بالنسبه لاف ها هي، نسيت ما كتبتها هنايا، غادي تكون هذه هي اف. بالنسبه لاف الى شفنا اف ها هي وها او اكس، شفنا هاد جوج ديال لي دروات كي دايرين سون باراليل. صافي، يعني غادي تكون هي نفسها، ولكن لو سونس ديال اف مع لو سونس ديال او اكس راه اوبوزي. يعني اش غادي تعطينا هنايا؟ هي موان اف. شفنا اف كي دايره لنا مع او يكريك، ها او يكريك ياك، وها اف، هاد جوج حوايج كي دايرين راه بيربونديكولير، يعني لا بروجيكسيون ديال اش غادي تعطينا هي زيرو. صافي. بالنسبه للتي، شوف لنا تي مع او اكس كي دايرين، ها هي تي ها او اكس، يعني باراليل، هذا غادي هكا وهذا غادي، يعني باراليل في لو سونس تي غادي هكا و اكس غادي هكا، يعني غادي تكون هي تي. صافي. بالنسبه لتي يكريك بالنسبه الى جينا نشوفو تي يكريك، شوف لنا تي على او يكريك، ها هي او يكريك وها هي تي، يعني كيفاش غادي نلقاوهم هنايا؟ سون بيربونديكولير، يعني لا بروجيكسيون ديال اش غادي تعطينا زيرو. فاش تنجبد هاد لي كومبوزون ديال هاد لي فورس، دابا غادي نمشيو نشدوهاش، غادي نمشي دوزيام لوا دو نيوتن اللي كتبنا هنايا، وغادي نبقى نديرو لو بروجيكسيون سور او اكس. صافي. يعني باغ لا بروجيكسيون سور او اكس اش غادي نلقاو؟ يلا تبع معايا مزيان، غادي نمشي لهذا اللي نكتبو، يلا هي بي اكس، هنا ار ان اكس بلس اف اكس بلس تي اكس ايكال ام ا اكس. صافي. وغادي نرجع لهاد لي كومبوزون، كل وحده ناخدها لي كومبوزون ديال بي اكس تمشي لبي، اش عندي في بي اكس زيرو، بلس غادي نمشيو ل ار ان، ار ان شحال عندي؟ ار ان اكس شحال تتساوي حتى هي زيرو. صافي. بالنسبه لاف اكس، بالنسبه لاف اكس عندي فيها موان اف، يعني هاد اف اكس نعوضها بموان اف. وبالنسبه لتي اكس راه عندي فيها تي، يعني بلس تي، يعني ايكال ام ا اكس. باش نطيح في ليكواسيون ديفيرونسييل، صافي، حيت راه لا كيسيون هو نلقاو ليكواسيون ديفيرونسييل فيريفيي باغ لا فيتاس في جي، غادي ندير حاجه وحده دابخي داكشي اللي عندنا فاش في الكور، عندناش في اكس راه تتساوي لنا ولا ا اكس. صافي. هادي راه تنكتب داكشي اللي عندك في الكور باش تبقى عاقل عليه. ا اكس اللي هو لاكسيليراسيون تيساوي لنا دي دو في اكس على دي تي. يعني اش غادي ندير؟ غادي نعاود نكتب هادي، يعني هي ام فوا ا اكس، يعني بديت بهادي ايكال تي موان اف. صافي. شنو هي ا اكس؟ نعوضها بالقيمه ديالها، هي دي في اكس سور دي تي. اللي تيرد معايا البال هنا راه كاينه ام، الا بغيت نحيد ام هنايا يعني خصني نديها لجهه اخرى نقسم عليها، يعني هي تي موان اف سور ام. صافي. غادي تكون هذه هي ليكواسيون ديفيرونسييل. شنو غادي نقول له؟ ما مشيتيش لايكغيك، اودي هنايا راه غادي نبقاو نهضروا على او اكس، حيت راه الموفمون ديال هاد السوليد سور او اكس. اش غادي نجي نكتب هنايا؟ هذه هي ليكواسيون ديفيرونسييل فيريفي باغ في جي. صافي. احنا راه جاوبنا على لا كيسيون الاولى. ندوز بالنسبه لا كيسيون الثانيه. اش قلنا في لا كيسيون الثانيه؟ لا فيغور دو ريبريزونت لي فارياسيون دو لا فيتاس في جي اون فونكسيون دو طون. يعني عندنا واحد لا فيغور هنايا. صافي. دو اش في هاد لا فيغور؟ لا ريبريزونطاسيون ديال في جي اون فونكسيون دو تي. جاوبنا لا كيسيون. اش قلنا؟ كيل اي لا ناتور دو موفمون دو جي جوستيفيي؟ هذا هو لا كيسيون ديالو. اول حاجه نكتبو هادي في لا كيسيون الثانيه. اش عطاونا؟ لي دوني اللي تعطاونا هنايا هي لا فيتاس اون فونكسيون دو تي.
يعني VG en fonction de T. إلا جينا نشوفو هنا la vitesse en fonction de T est une fonction linéaire. حاجة ديزالنا مناش من الزيرو. هادشي اللي عطاونا هنايا، عطاونا في هاد لو بوان ان تمشي مع جوج، عطاو هنايا متر بار سكوند، وهنايا عطاوناش بالسكوند. صافي هادشي اللي عطاونا في لا كيسيون. قالناش كيل اي لا ناتور دو موفمون دو جي، جوستيفي يعني خصك ضروري تعطي لا جوستيفيكاسيون. هنا الا مشينا للدرس اش كنا هضرنا علاش، كنا هضرنا ودي على حسب القضيه ديال لي كور ولا لا ناتور دو موفمون. راه كاينين جوج ديال لي ناتور، كاين الموفمون ريكتيلين انيفورمومون فاريي، وكنا شنا ودي في الدرس الموفمون ريكتيلين يونيفورم. وشنا لا ديفيرونس بيناتهم؟ لا ديفيرونس بيناتهم شنا بزاف، اما لاكسيليراسيون اما المهم غادي نهضر على لا فيتاس. حيت تنقول موفمون يونيفورم راه كنا ديجا هضرنا ودي باش يكون يونيفورم يعني لا فيتاس ديالو خصها تكون كونستون. الا جينا نشوفو هنايا لا فيتاس واش كونستون ولا تتباري، ها هي في لانستون 1 سكوند تساوي لنا 2 متر بار سكوند، يعني فاش تمشي 2 سكوند غادي تعطينا 4. يعني بعدا هنايا اش كنلاحظوا هنايا ان لا فيتاس مالها ماشي كونستون، يعني تتفاريا. يعني ما يمكنليش نقول على هذا الموفمون راه يونيفورم، ولكن واش نقول عليه موفمون ريكتيلين في يونيفورمومون فاريي. اش قلنا باش يكون يونيفورمومون فاريي خصو يحقق واحد الكونديسيون، هو لا فيتاس خصها تكون تتفاريا ولكن بواحد نقولوا بواحد الشكل منتظم يونيفورم. صافي يعني اش نلاحظوا هنايا، نبدل لي هاد الورقه هنا باش نشرح دابا باش نجاوب على هاد لا كيسيون. لا كيسيون هنا عندنا شحال هو 2 1. اش بغاونا في هاد لا كيسيون؟ لا ناتور ديالاش دو موفمون، لا ناتور دو موفمون. صافي دابخي باش نجاوب هنايا اللي رجع للدرس مزيان ورد البال على القضيه دي فهمها مزيان. علاش؟ حيت راه هضرنا عليها في الدرس، هضرنا على وديها فوقاش نقول لك، يعني باش نقول بقى تلخص الدرس مزيان وتفهم اش كاين فيه. يعني دابخي اش لا فيغور 2 ولا لا فارياسيون، لا فارياسيون ديال في جي اون فونكسيون ديالش اون فونكسيون ديال تي اون اش la variation ديال VG ou d'après la figure ouais, d'après la variation ديال VG en fonction de T, on observe que VG est une fonction H linéaire. Ça va? Alors هذا لا جيستيفيكاسيون حيت تكون لينيير ولا افي. صافي جوج حوايج باش يكون هذا لينيير ولا افي، لان راه لو موفمون تيكون واحد الموفمون rectiligne varié uniformément. Alors, la nature de mouvement rectiligne uniformément varié. صافي حنا درنا لا جوستيفيكاسيون. نمشي لا كيسيون الثاني ولا جوج قالك ديتيرميني ليكواسيون دو لا فيتاس بي جي ومن بعد ديدوير لا فالور دو لاكسيليراسيون ا جي. بالنسبه لهاد لا كيسيون 2 يعني اش بغاو؟ بغاو في جي اون فونكسيون ديالش ديال تي. لا ديزيام كيسيون قالك فيه هو ديدوير لا فالور ديدوير ا جي، يعني لا فالور ديال ا جي d'après la courbe. صافي d'après la figure 2
صافي. في جي غادي تساوي لنا ا تي. علاش كتبت انا هادي؟ نكتب كا. هادي علاش جيتو كتبتها ماشي عشوائيا، جيتو كتبتها كار في جي égale f de t est une fonction linéaire. صافي. يعني هادي هي لا فورم ديال واحد ولا ليكواسيون ديال واحد ديال واحد الفونكسيون لينيير. يعني في جي تتساوي لنا كا تي. صافي. افيك كا. شنو هو كا؟ هو داك لو كونفيسيون ديريكتور. شحال تتساوي لنا كيفاش نديرو نحددو هاد كا؟ هذا هو لا بونط. كيفاش نديرو نحددو هاد كا؟ تمشي للشكل تناخد واحد لو بوين، ها هي، نشوف لها لي كوردوني ديالها. يعني بالنسبه لوردوني ديالها هو جوج، وبالنسبه للابسيس ديالها هو ان. يعني كيفاش غادي نحسبو كا؟ تنديرو هي جوج سور ان، غادي نلقاو هي 2 متر بار سكوند كاري. بالنسبه للونيتي راه 2 حيت هزيناها من هنايا غادي تكون متر بار سكوند، وبالنسبه لهادي اللي لتحت راه هي تي غادي تكون باش بالسكوند. يعني 2 سور ان هي 2 متر بار سكوند. الوغ غادي نرجع ثاني نعاود نكتب في جي ايكال كا فوا تي، وكا شحال لقينا فيها هي 2 فوا تي. وحنا لقينا ليكواسيون، حنا جاوبنا حيت هما اش بغاو ليكواسيون ديال في جي اون فونكسيون دو تي. حنا لقينا بالنسبه لا دوزيام كيسيون ولا بالنسبه لا كيسيون اخرى اش قال لنا؟ قال لك اون ديدوير لا فالور ديال لاكسيليراسيون ا جي. يعني باش نلقاو ا جي في الدرس اش عندنا؟ اون ا جي اش يساوي لنا في الدرس؟ هو ديت في جي على دي تي. صافي. هو ديت في جي على دي تي تتساوي لنا دي على دي تي ديال اش؟ ديال في جي. شحال لقينا في جي؟ ها هي ديال جوج تي. يعني خصنا نمشيو نديرو لا ديريفي ديالي. لا ديريفي ديال جوج تي شحال هي؟ هي جوج. عقلوا عليها بحال جوج اكس. لا ديريفي ديالها هي جوج، حيت الفاريابل في لي فونكسيون في المات هي اكس. هنا في الفيزيك الفاريابل عندنا هو تي. هي جوج متر بار سكوند كار. حنا عرفنا لا فالور ديالاش؟ ديال اج. ندوزو لا كيسيون اللي جايه من بعد اللي هي 2 3. صافي. بالنسبه لهاد لا كيسيون 2 3 نشوف واش قالوا لنا فيها هنايا. اش قالنا؟ كالكولي اف لانتونسيتي دو لا فورس دي فروتمون. صافي. كالكولي اف لانتونسيتي دو لا فورس دي فروتمون. الا مشينا للدرس دي فروتمون اف شحال تتساوي لنا؟ راه ما عندناش شي غولاسيون في الدرس، ولكن راه عندك واحد لا غولاسيون دابا جبتيها. هذيك لا غولاسيون اللي جبتيها راه كاينه في اف. يعني اش غادي ندير هنايا؟ نكتب هنايا لانتونسيتي د اف. يعني اش بغاونا؟ لانتونسيتي ديال اف ديال لي فروتمون. اش غادي ندير هنايا؟ اون غادي نرجع لهاديك لا غولاسيون اللي كنا جبدنا، ها هي في البروجيكسيون. يعني بدوزيام لوا دو نيوتن كنا جبدناها بلي بروجيكسيون. اش كنا لقينا فيها؟ ان هادي هاد لا غولاسيون ما ننساهاش، غادي نحتاجها، هي اللي غادي تفكنيني دابا. عندنا ام فوا ا اكس تساوي لنا تي موا اف. نجي نكتب هنايا اون ام فوا ا جي ايكال تي موا اف. الا بغينا نخرجو من هاد لا غولاسيون اف، حيت اف قدامها موا، يعني نجيبها من هنا. الوغ نلقاو ان اف ايكال تي موا ام فوا ا جي ايكال. بالنسبه لتي راه عطاونا في لونطونسي ديال تي هي 276 ناقص بالنسبه لام هي 80 كيلوغرام مضروبه في ا جي هي اللي كنا حسبنا دابا هي 2. صافي. شحال نلقاو؟ هي 276 ناقص 80 هي 160. وغادي نمشيو نحسبوها. يعني غادي نديرو 276 ياك، ها هي 276 نقص منها 100 نقص منها 160 هي 116. 116 لونيتي حيت هادي راه واحد لا فورس تكون بالنيوتن. صافي. نمشيو لا كيسيون الاخرى.
باش نشوف واش غادي تعطينا هنايا. هي 116 نيوتن. يلا ندوزو لا كيسيون اخرى. شتي هضره ديجا محاسبه. قالك لو سكيور باس باغ لو بوزيسيون بي à l'instant تي بي شحال تتساوي 15 سكوند. قالت ديتيرميني لا ديستونس دي اللي تتساوي ا بي و ديتيرميني لا فيتاس à la position بي. صراحه هادو لي كيسيون صراحه اللي عزاز عليا بزاف، وهادو هما اللي خصكم تضبطوهم مزيان، لان دابا شحال من واحد تقول له هادي تيوقف. هو راه بسيطه، اللي هو فيها شويه خصو بنادم يفكر شويه فيها. صافي. لا كيسيون 3 اش قالوا لنا هما هنايا؟ قالك هاد لو سكيور باس باغ لا بوزيسيون بي، يعني غادي يدوز لنا في لا بوزيسيون بي هنايا. فوقاش غادي وصلنا هنايا ا لانستون تي بي ايكال هذاك كتب لنا شحال تساوي لنا 15 سكوند. هما بغاونا نحسبوا هاد لا ديستونس ا بي اللي هما سماوها هنايا دي. يلا نشوفوا لا كيسيون 3 بغاونا لا ديستونس دي ايكال ا بي. اش غادي ندير هنا؟ غادي نكتب دي ايكال ا بي. صراحه هادي هي اللي الا ضبطتي لهادشي اللي غادي نكتب هنا غادي تفهمها. الا بغيتي هاد لا ديستونس ا بي صافي عندك هنايا جوجهم غاديين مع اكس. شنو هي هاد لا ديستونس ا بي؟ هو اكس ديال بي ونقسم منو اكس ديال ا، حيت تبغي واحد لا ديستونس هو لا ديفيرونس ما بين لي زابسيس ديال هاد الجوج. بصح الا كانوا بجوجهم على او اكس، يعني هاد لا غولاسيون ماشي ديما صحيحه باش تفهموا عليها، ولكن حيت يكونوا بجوجهم على نفس لاكس وبغيتي ديك لا ديستونس بيناتهم تدير هي لابسيس ديال لو بوين التالية على لو بوين الاولى. يعني شنو هو لابسيس ديال هادي؟ يعني اكس بي موان اكس ا. بالنسبه لاكس ا اش تمثل لنا؟ اكس ا راه هي لوريجين ديال هاد الروبير، يعني اكس ا شحال تتساوي لنا زيرو. علاش؟ حيت هي لوريجين ديال الروبير. يعني شحال تتساوي لنا؟ هي اكس بي. يعني الا بغيت لا ديستونس دي اللي هي تتساوي لنا ا بي، يعني خصك تمشي تحدد لنا هاد اكس بي. وإلا رجعتي للكور، الا عندي لاكسيليراسيون، شنو هما الحوايج اللي تنهضروا عليهم في الكور؟ عندي لاكسيليراسيون. من لاكسيليراسيون اش ممكن نخرج؟ اش ندير البريميتيف، يعني ممكن نخرج لا فيتاس. ومن لا فيتاس اش ممكن عاوتاني نخرج؟ ممكن نخرجوا البوزيسيون. يعني اول حاجه خصنا نمشيو نديرو هنايا، خصنا نمشيو نخدموا على هاد جوج حوايج. عقل على هادي، يعني باش نلقى الاكس بي خصني ضروري نمشي نقلب على لي زيكواسيون اورير. شنو هما هاد لي زيكواسيون اورير؟ هي خصني نمشي نقلب على لا فيتاس اون فونكسيون دو تي. وراه عندنا الصراحه لا فيتاس اون فونكسيون دو تي هي في جي تتساوي لنا جوج فوها تي. صافي. وخصنا نمشيو نقلبوا على اكس اون فونكسيون دو تي. دابا واش غادي نمشي لاكسيليراسيون ونبقى ندير لها البريميتيف؟ لا، غادي نبدا من النسبه لا فيتاس. اللي عندنا لا فيتاس، وشوف كيفاش غادي نجبد هادي. نبدا من هنايا. اون في جي ايغال دو فوا تي. في لو كور اش عندنا؟ ان في جي صافي ايغالاش هي ديد اكس على ديد تي. حيت تبغي نتا داكشي اللي كاين وسط لا ديريفي. الا بغيتي يعني خصك تحيد ديك الديريفي، وباش نحيدو الديريفي تنديرو البريميتيف. يعني باغ لانتيغراسيون. البريميتيف حتى نقولها لانتيغراسيون، حتى من بعد تقراو لانتيغراسيون تيتخدم باش بلي بريميتيف. باغ لانتيغراسيون ديال في جي on trouve x دو تي. صافي. يعني اش غادي ندير؟ x دو تي شنو هي؟ هي نشد دابا هادي ندير لها البريميتيف ديالها جوج تي. شنو هي البريميتيف ديالها؟ قلنا ودي جوج كونستانت نكتبوها ها هي، ولكن تي البريميتيف ديالها هي تي كاري سور دو. ماشي شوف راه شحال من واحد اش يدير لها الديريفي ديالها هي واحد، ولكن حنا مبغيناش الديريفي، بغينا البريميتيف ديالها. هي جوج فوا دابا جوج ها هي بريميتيف جوج. المهم جوج خليتها ما تنديرهاش بريميتيف. تي هي اللي غادي ندير لها البريميتيف. البريميتيف ديال تي هي تي كاري سور دو. ولكن ما نساوش اننا خصنا نزيدو البوزيسيون انيسيال بلس اش اكس ا. علاش درت اكس ا ولا اكس زيرو باش تفهم؟ اكس زيرو يعني اكس ا لانستون تي ايكال زيرو. حنا اش قلنا؟ ا لانستون تي ايكال زيرو بالنسبه لهاد السوليد فين كان؟ راه كان في لو بوين ا اللي هي اكس ا. يعني اكس ا لانستون تي ايكال زيرو راه كان في لو بوين ا. يعني شحال تتساوي لنا اكس ا لانستون تي ايكال زيرو؟ حيت كاين في ا و ا هي لوريجين ديال هذا، يعني راه تتساوي لنا شحال؟ زيرو. يعني في حتى شحال اللي تبقى لنا هي نختزلو هنا بواحد الدو تبقى لنا هي تي كاري.
صافي. دابا اش غادي ندير من بعد هنايا فاش درت هادي؟ اش غادي ندير هنايا؟ غادي نعاود نجي نكتب اكس بي. اش كنا قلنا على لا ديستونس دي؟ ها هي اش كنا قلنا على لا ديستونس؟ شنو هي دي؟ هي لا ديستونس ا بي هي اش؟ اكس بي موان اكس ا هي اكس بي. وشنو هي اكس بي باش مبقاوش نهضروا عليها؟ هي اكس ا لانستون اش تي بي. صافي. شنو هي اكس بي؟ هي اكس ا لانستون اش تي بي. اش غادي ندير هنايا؟ انا خرجت شنو هي اكس. شحال لقينا اكس دو تي شحال تتساوي؟ راه هي تي كاري. شنو هي اكس ا لانستون تي بي؟ يعني غادي نوتيليزي هاد لا غولاسيون اللي عندي، نعوض اكس شحال تتساوي لنا اكس ا لانستون تي راه تتساوي لنا تي كاري، يعني غادي تساوي لنا تي كاري. ولكن اش من لانستون غادي نكتب هنايا تي بي. الا رجعنا لي دوني ديال ليكزيرسيس اش كانوا عطاونا؟ شنو هي تي بي؟ ها هي شنو هي تي بي؟ هي 15 السكوند. يعني اش غادي ندير هنايا؟ غادي نعوضها ب 15 او كاري. شنو هي 15 او كاري؟ نحسبوها هي 225 متر. المعنى ديالها هي هاد لا ديستونس من هنا لهنايا راه تتساوي لنا 225 متر. صافي. وبالنسبه لا كيسيون، تكمله لا كيسيون قالك ديتيرميني لا فيتاس في بي على لا بوزيسيون بي. يعني ديتيرمينو لا فيتاس هنايا في بي. عندنا لا غولاسيون ديال في بي اون فونكسيون دو تي. صافي. هنا ديتيرميني في بي. on avait g égale h égale جوج fois t. alors في بي تتساوي لنا جوج مضروبة فاش؟ في تي بي ايغال هي جوج، و تي بي شحال تتساوي لنا؟ راه هي 15 سكوند. يعني جوج فوا 15 غادي نلقاو فيها هي 30 متر بار سكوند. بهذا غادي نكونو سالينا ليكزيرسيس. اللي هو فاش تنسالي ليكزيرسيس صراحه خصني ضروري نعاود نرجع ندير خلاصه لهادشي، لان هادشي دابا الا نفهم هاد ليكزيرسيس مزيان، نفهم اش درنا فيه مزيان، صافي راه تيجاوب لي على لي كيسيون كامل. يعني اش كنا درنا هنايا في الاول؟ دوزيام لوا دو نيوتن جبنا به ليكواسيون. صافي. ديفيرونسيال. بالنسبه لا كيسيون الثاني ابارتير ديال لا فارياسيون ديال في اون فونكسيون دو تي، تعرفنا على ان الموفمون حيت هادي لينيير، عرفنا ان الموفمون كيداير ريكتيلين فاريي يونيفورمومون لا يونيفورمومون فاريي. و دابري هاد لا كورب باش خرجنا راه عندنا هنا لاكسيليراسيون ا جي. هاد لاكسيليراسيون ا جي اللي رد البال راه لقيناها هي لا بونط ديال هاد لا فيغور. صافي باش تبقى عاقل عليها مزيان. دابا حيت جبنا لاكسيليراسيون وعندنا هاد لا كيسيون الاولى تجمعنا ما بين لاكسيليراسيون و لانتونسيتي ديال لي فورس، مشينا جبنا لا فورس اش اف. صافي. وباش نجبدو لا ديستونس ا بي وباش نجبدو في بي، كنت في الدرس قلت لكم هاد لا غولاسيون مابقاش تنساوها لان ضروري. دابا حنا فاش نكونو تنخدمو هاد ليكزيرسيس تكون عندنا لو طون، تكون عندنا فيكتور دو بوزيسيون اللي هي اكس دو تي، و تكون عندنا فيكتور ديال دو فيتاس اللي هي في دو تي. هادو خصك تمشي تحددهم. يعني الا بغيتي ديستونس راه تكون، الا بغيتي شي ديستونس اي ديستونس كيما بغات تكون بغيتي راه تكون عندها علاقه باش بوزيسيون باكس. صافي. ولا بغيتي واحد الفيتاس صافي تكون عندها علاقه بديك ليكواسيون اللي فيها في لا فيتاس اون فونكسيون دو تي. دابا هما في هاد لا كيسيون اللي عطاونا التالي كانوا عطاونا تي. الا كانت عندي هادي اش ممكن نجبد منها؟ عندي تي بي عاد. يعني اش ممكن نجبد من تي بي؟ راه ممكن نجبد منها اكس بي. اش نقصد باكس بي؟ هي اكس ا لانستون تي بي، يعني فاش يكون داك لا بوزيسيون داك السوليد في لو بوين بي. صافي. وشنا هي في؟ الا عندي تي بي راه ممكن نجبد في بي. وشنا هي في بي؟ هي لا فيتاس ديال داك السوليد فاش يوصلنا لو بوين بي. يلا غادي نشوفو اكزرسيس الاخر.